لازم يكون في واي، لازم يكون عندك واي. لو ما عندكش ليه دي، بعد اسبوع من دلوقتي كل الحماس اللي انت فيه ده هيروح. ده سترونجر ذا واي. كل ما كانت الليه بتاعتك اقوى، كل ما كانت عزيمتك واصرارك اقوى. علشان تحقق اي هدف نفسك فيه لازم تعدي كده بجمله سحريه او كلمه سحريه، انا قلتها كتير قوي في الفيديوهات اللي فاتت. ها، الاستمراريه. لازم يبقى عندك استمراريه عشان تحقق الاهداف بتاعتك كلها. دلوقتي مثلا انت عندك حلم نفسك توصل له، الحلم ده مثلا بعيد عنك 150 سنه، بس انت بتمشي كل يوم خطوه صغيره، خطوه صغيره جدا. بس طالما انت عندك الاستمراريه انك تمشي الخطوه الصغيره دي، دي بالنسبه لك كده عامله زي البنزين اللي هتخليك توصل للهدف بتاعك. كل ما تبقى تعبان ومرهق ومش قادر اصلا تعمل اي حاجه، وتقعد مع نفسك كده وتقول انا ليه تعبان التعب ده كله، انا ليه مرهق الارهاق ده كله، افتكر ليه، انا ليه بعمل كل ده. لما تلاقي الليه بتاعتك دي، ساعتها هتعرف انت فعلا لازم تتعب عشان توصل للحاجه دي. لو ما قدرتش تلاقي الواي بتاعتك، يبقى الهدف ده والباشون ده مش بتاعك اصلا. دوس يا كوتش.